هما. شكون اللي يطلعوا في كلش غير السميك اللي ما يزيدوش؟ هما. شكون اللي فسدوا القراية باش يجهلونا؟ هما. شكون اللي بات. السلام عليكم. وعلى غير عادتنا اليوم في فيديو خاطئ ال tech، يعني خاطئ التقنية تماما. اليوم نتحدث على caméra cachée يعني تا ديزاد جوكر، ويعني هذا مشي كره في ديزاد جوكر او شيء من هذا، يعني هذا باش نبينوا ان كل الكاميرا المخفية وال caméra cachée في الجزائر مفبركة، يعني لا معنى لها، كلها مخدومة، الماتش ملعوب كما نقولوا. المهم نوري لكم لقطات من ال caméra cachée وانتم حكموا بانفسكم. تعيط رمزي. Bon، واش نبداو؟ رمزي، الباب برك، الباب. الباب نسيتها كاع. شنو بدا يتوسوس؟ على بالي ما شفت والو، mais حبيبنا ممثل رائع. دوك نعاودوها ونشوفوا يعني كيف ان هذه ال caméra cachée مخدومة. كما شفتوا يعني الباب مفتاح عادي، مفتاح بخيط، يعني وراه يبان الباب، يعني وصنعها ما شاف والو. شوفوا مفتاح وانغلق عادي جدا. Imaginez ايه ايش مسو شو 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 هنايا ليه كاين مرا هنا تبان ياو. ها مرا. كاينه مرا جنيه ولا شنو غلقت عليا الباب دركا. ايه كاينه مرا ياو. استغفر الله، ولا حول ولا قوة الا بالله، ولا اكبر. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. ايش مسو شحال مسو ياو. هاي هاي. ها مصطفى تشوفوا. ايش مسو. على بالي هنا الثان ما شفت والو، mais دوك نعاودوها ونشوفوا يعني واش كان مخدوم في اللقطة الثانية من ال caméra cachée. عاودوا شوفوا مليح مليح. Imaginez ايه ايش مسو شو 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 هنايا ليه كاين مرا هنا. شوفوا ال casque وين راه في يدو وحاملة الورقة راهي مقابلة الكاميرا. والآن نشوفوا اللقطة اللي بعدها. مرا. كاينه مرا. ال casque راهو في الخلف، راهو رافدو ودارت يعني في ثانية فقط انقلب كلش. ولا شنو غلقت عليا الباب دركا. لا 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 باش شوفوا مليح، يعني هذا ولا غير عجبني، ممثل رائع. هاي نخرجوا هاي نخرجوا. شوفوا الآن في هذه اللقطة، شوفوا مليح راهو نازل في الدرج، يعني نازل في الدروج. شوفوا مليح كيف راهو نازل، وشوفوا اللقطة اللي بعدها تماما مازال ما نزلش كامل. نزيدوا نشوفوا الجنية. شوفوا الجنية الآن في هذه اللقطة يدها في الباب في ال première scène، وشوفوا في اللقطة الثانية خارجة مباشرة من الباب، يعني لا علاقة تماما، يعني حرشوا بينه. نزيدوا هذه اللقطة الأخيرة، شوفوا الكادر راهو يميل يمين شمال، وشوفوا في اللقطة في الكاميرا الثانية الكادر يعني متوقف، يعني ولا غير تحير في ال caméra cachée. ال caméra cachée ماهيش للممثل، ال caméra cachée أنا راهي للشعب. وبقات معانا اللقطة اللي خلعتني بزاف. شوفوا الوقت في لقطات بيناتهم ثواني، راهي 25، يعني هناك فرق ربع ساعة بين كل لقطة ولقطة، ولا غير يحيروا بزاف. المهم خاوتي هذا الفيديو كان فقط يعني باش ما يلعبوش علينا، كل ال caméra cachée مفبركة، يعني في كل القنوات في الجزائر كلها مفبركة. ال caméra cachée راهي للمشاهد، وحنا هنا يعني باش نوعيو فقط. بارطاجيو هذا la vidéo، ما تنساوش j'aime، ويعني هذا الفيديو ما ولا كره ولا اي شيء من هذا. صحة فطوركم.